عسلامة ومرحبا في الفيديو جديدة. دونك باش نكملو في الفورماسيون نتاعنا. دونك from beginner to advanced from basics to expert. دونك باش نحاول نكون موجود معاكم في سيري دي فيديو اللي باش نتعلموا فيها سوليد ووركس. كنا بدينا في الفورماسيون بريباراسيون للاكزامان سي اس دبليو ا. تعرضنا شنو هما الفيتشرز وسكتش التولز الموجودين في سكتش ونجموا نتعلموهم باش نجموا نعديو الاكزامان نتاعنا. توا بدينا نخدموا في دي زيكزارسيس اللي اذا كان نفهموهم ونخدموهم سافا وحدنا دونك نجموا نعديو الاكزامان من غير حتى مشكل. نورمالمون لو سامدي لو 13 جوان عندنا اون ريونيون فيرتويال دونك باش تكون فيها باش تحكيو على التيب اللي لازمنا نعرفوهم باش نجموا نعديو الاكزامان سي اس دبليو. دونك كانكم انتريسي دونك نجموا تحضروا مع تونيزيا سوليد وركس يوزر جروب للفورماسيون هذيا. الفورماسيون 100% gratuite، ما فما حتى فري دانسكريبسيون. جوست تعمر الفورميلير وتعمل تشيك ان في الميتاب. هكا كهو. باهي. دونك كالعادة بالنسبة لينونسي ديكزارسيس تلقاوها سور لو جروب تونيزيا سوليد ووركس يوزر جروب في الفيسبوك. ما نطولش عليكم، اجاو نبداو مع بعضنا ليكزارسيس نتاعنا. دونك باش نبدل الماتريو نتاعي. دونك باش نختار ماتريو بار اكزومبل باش نمشي مثلا ناخذ تيتانيوم اوكي. صايي بدلنا الماتيريو نتاعنا. باهي نثبت في اليونيتي نتاعي مريقل. دونك نبدا نخدم على روحي. دونك باش نختار البلان دو فاس توب بلان. باهي دونك اخترنا لو بلان دو ديسو كالعادة ليني دو كونستركسيون نتاعي. دونك ليني دو كونستركسيون نتاعي هوب مش مشكل نجي لهنا ونقول له راه روندر ليني فيرتيكال. باهي سي بون الليني نتاعي فيرتيكال. باش نستعمل لين دو كونستركسيون واحدة أخرى اللي هي باش تكون في الجهة هذي. أوكي. بالنسبة للدايناميك ميرور باش نختار اللاكس، هذا هو لاكس دي سيمتري. باهي توا بالنسبة للخدمة متاعي دونك باش نجي لهنا باش نرسم اللينيا الأولى. الشونفران متاعي دونك نجم ما نرسمش الشونفران، نخليها نرسمها من بعد. واضح. دونك أنا باش نربح الوقت هاكا رسمتها. باهي دونك باش نكمل هكا هكا وهكا. باهي سكر لهنا باش نجي باش نقولو راهي هذي وهذي وهذي راهم سيمتريك. اوكي. باش نجي نقولو راهي هذي وهذي راهم زادا ولاكس هذايا راهم سيمتريك بارابور للاكس هذاك. واضح. باهي معناها هذي وهذي قد دونك نجيو توا نبدلو في لي فالور اللي عندنا. دونك باش ناخو الديستونس ما بين هذي وهذي. دونك هذيك ديستونس 30. دونك ديستونس تاعنا 30 والديستونس ما بين هذي وهذي هي 15. اوكي. تقعد مشكلتي في الشانفران. دونك هذه هكايا دو و لونجل هذه لونجل بارابور للبوان هذايا و بارابور لليني هذي 45. اللي ما فهمنيش كيش عملت اللونجل هذيك معناها بليني اكا هو ينجم يرجع للتيب متاعي ويشوف الفيديو كيفاش قاعد انا نخدم. باهي دونك لهنا مازال توتالمون كونترا ماهوش توتالمون كونترا. باش نشوفو شنيا الاسباب خاطر ماهوش لي للسونتر. دونك لهنا باش نربطو بالسونتر متاعي. دونك توتالمون كونترانت عندي دو سيركل باش نزيدهم سيركل لهنا اللي هي باش تكون عندها السيمتريك متاعها. دونك الديامتر متاعنا 2.5. تقعد الديسونس ما بين هذه وهذه هي 22. هكايا يكون عندنا الاسكيس نتاعنا ولا السكتش نتاعنا فولي ديفايند. دونك الاسكيس توتالمون كونترانت. نجم نعمل البوساج نتاعي. دونك نمشي نعمل البوساج نتاعي ب6. دونك بوساج avec une valeur 6 unités. سي بون صار البوساج نتاعي. باهي توا باش نجي نعمل باش نجي نرسم سيركل في الفاس هذيا. دونك باش نجي نرسم سيركل في الفاس هذيا. الديامتر نتاع السيركل نتاعي دونك 14. دونك الديامتر 14. الديامتر نتاع السيركل 14. اوكي. دونك الديامتر 14. بعديك باش نجي
نرسم بلان ديكالي بارابور للبلان هذايا باش ناخد بلان ديكالي بارابور للبلان هذايا. دونك البلان ديكالي بارابور للبلان هذايا، والديكالاج متاعنا باش يكون ب64. دونك الديكالاج ب64. دونك الديكالاج ب64. تو باش نختار البلان هذايا ونرسم عليه هو السكتش متاعنا اللي هي السيركل الديامتر متاعها 10. الديامتر متاعها 10. باهي. دونك باش نستعمل توا الفونكسيون لوفتد اللي هو بوساج ليسي. دونك نمشي لوفتد، نختار السكتش متاعي، نختار السونتر متاع السكتش والسونتر دونك شوف نفسخهم لزوز بالعاني باش نختار السونتر. نختار السونتر متاع السيركل والسونتر. باهي لهنا جوست نبدل هذا الكونيكتور باش تتبدل الشكل متاع البيس متاعي. واضح مريقلين. اوكي نزيد شوية هكا باش نوليو الينيي سي بون. سينو نزيد جيد معناه باش ينجم يتابع مريقل، والا نقسم السيركل متاعي لدو بارتي ونربط لي بوان ما بينات بعض. سينو هكا سافا ساتيسفي بالريزولتا. باهي نتعداو توا للبارتي اللي من بعدها. دونك باش ناخو البلان الرايت بلان ونجي لهنا باش نرسم عليه هو السكتش ونحط روحي نورمال عليه. باهي نجي لهنا نخبي البلان هذاك. واضح. واش نبدا نرسم السكتش متاعي. دونك السكتش متاعي اللي باش يكون سيمتريك بارابور لهذا. دونك ولهنا كالعادة دايناميك ميرور، ونجي نرسم الليني متاعي الاولى اللي هي باش تكون لهنا. دونك الليني متاعي الاولى هكا هكايا الليني متاعي الاولى، وبعديك باش نمشي دونك دونك باش نمشي هكا شوية انكليني شوية وباش نرسم السيركل متاعي. هوب باهي. باش نجي للبوان هذايا نقولو ابارتيان لهذي. دونك نجي للبوان نقولو ابارتيان للبوان هذيك. باهي تو باش نزيد لي كوت متاعي. دونك هذيا نعطيوها الريون متاعها اللي هو 8. دونك الريون متاعها 8. الديستونس ما بين البوان هذيا وهذيا دونك 16. دونك خلينا نكملو السيركل متاعنا الساعة هذيا اللي هي اوكي الديامتر متاعها. دونك عطيها لنا دوني اللي هو ديامتر 8. ديامتر 8 سي بون. باهي قاعدة مشكلتنا قلنا هي هذي. دونك هذيك وهذي نورمالمون باش نختار جوست الليني. دونك هذي وهذي دونك باش نحطهم كوانسيد. دونك سي بون توتالمون كونترانت. واضح. باهي دونك باش نمشي توا البوساج. دونك باش نمشي البوساج باش نختار لي بلان ميليو. دونك لي بلان 28. دونك 28. دونك سي بون. دونك باش نمشيو 28. اوكي سي بون مريقلين. باهي توا شنو باش يصير. باش نزيدو شونفرا للبارتي اللوطانية. دونك شونفرا للبارتي اللوطانية اللي هي هذي والبارتي هذيا. جوست نبدلو الفالور تاع الشونفرا متاعنا. دونك في بلاصة 10 دونك باش ناخدو 3. دونك باش ناخدو 3 اوبس مش 3000. دونك 3 سي بون. صارت الشونفرا متاعي اوكي مريقل. باهي مبعدين عندي دونك لهنا كونجي في الجهة هذي وكونجي في الجهة هذي. الفالور نتاع الكونجي ماهوش 10. دونك اليوم نتاعو 15. باش نختار جوست جهة برك الساعة ونشوف. دونك فما مشكل. دونك ما نختارش هذيك معناها مش نختار ايدج. دونك باش نختار فاس. دونك تاك ما بين هذي وهذي ما بين هذي وهذي. دونك ريون 5. باهي ونختار معهم الفاس هذي هكا. باهي منجموش نعملوهم زوز مع بعضهم. نعملو بالطرف. دونك نكملو البارتي هذيا. نكملو البارتي هذيا ونخدمو توا البارتي الاخرى. دونك في لي واحدة اخرى ما بين دونك ما بين هذيا والفاس هذيا بريون 5. اوكي مريقلين سي بون سافا. دونك
سي بون ميم حتى كي ترجعو تثبتو في الديسان متاعنا. باهي توا مازلتلنا enlèvement de matière على الفاس هاذيا. دونك enlèvement de matière على الفاس هاذيكا. دونك باش نجي ناخو ريكتانجل لهنا، ريكتانجل متاعي هكا باش نرسم ليني دو كونستركسيون في الميليو متاع هاذي بالضبط، ونجي نقولو راهي هاذي وهاذي. دونك هاذي وهاذي راهم سيمتريك بارابور للليني دو كونستركسيون هاذيكا، ونحط الديستونس من هنا لهنا اللي هي عطيهالنا دوني نورمالمون 15، ونحط من هنا حتى لهنا هاذيكا دوني زادا 20، ونعمل لونليفمون دو ماتير متاعي اترافير تو. نقولو اوكي. دونك صار لونليفمون دو ماتير متاعي، البياس متاعي 70 والا 80% حاضرة. جوست نمشي نشوف عندي لهنا اما الفالور متاعهم. دونك 01 سي بون. كمل الشنفرة متاع البارتي اللوطانية. الشنفرة هاذوما كاملين، البارتي هذيا سي بون كاملة. بيه اي دونك يقعدو ناقصيني لي غيون الداخلانيين. دونك عندي لهنا هاذي، دونك باش نختار فالور متاعها 3. دونك 3 باش نختار دونك هذي وهذي. دونك هكاك سي بون. صاي البارتي الداخلانية اللي كامل ريقلة، البارتي البرانية سافا. ريون 3 ريون 15 هاد الشنفرة سي بون، ديستونس هاذيكا سي بون، ليفمون دو ماتير سي بون. ريون هاذيكا اي دونك تقعد لي اخر حاجة اللي هي الفيلي لهنا. دونك الريون متاعها 3، نقولو اوكي. اوكي دونك الفيلي متاعنا 3. باهي دونك هو دوموندي في الاكزرسيس 3، دونك مي انا باش نجي نبدلها، باش نحطها 1 ولا 2. نشوفو 2 سي بون. دونك 2 باش ناخو 2 باش نبدلوها 2. واضح. دونك نفيريفيو مع بعضنا البروبريتي دو ماس باش ميصير لكمش اشكال. دونك بروبريتي دو ماس، مش بروبريتي دو ماس عندي 61 61.22. دونك كانت هذه الفيديو متاع اليوم، ان شاء الله ما كنتش طولت عليكم.